صوت صفير البلبل هيج قلبي السمر، الماء والزهر مع ملحظ زهر المطر. وأنت يا سيدي وسيدي ومولدي، فكم تيمني وزين عقيطني. أقصته من وجنة من لسم ورد الخجل، فقال ما لنا فقد غدا مهرولي. أخوض ما طربا مثل هذا الرجل، فولولت ولي ويلني. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤني، قالت له حين كذا إن أضوجب بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بألفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حولي بالزهر والسرور لي، والعود دندني والطبل طبطبني. طبطبني والسقف سقسقني، والرقص طابعني شوى وشاهش على ورقص فرجني. وغرد أمري يصيح مال لي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العوندل. والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلني، والكل كع خلفي ومن حويلني. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمرني بخلعة حمراء كالدمدمل، فجر فيها ماشيا وباغيا للدين. أنا الأديب المعين من حي أرض الموصلين، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها مدبولي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. आप बेमिसाल